الحمد لله الذي خلق الخلائق وشرف عليه الإنسان، والصلاة والسلام على النبي الذي أوتي جوامع الكلم والبيان، ثم على جميع المؤمنين الذين قد ألف الله بين قلوبهم وجعل فيها الود والحنان. أما بعد، فيقول الله تعالى: ألا بذكر الله تطمئن القلوب، رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا نبيا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. أيها الزعماء والرؤساء وإخواني الأحباء، كل مسلم يعترف بأن الدين الذي اختاره الله للبشر كافة هو الإسلام، ويعتقد بسعر قلبه أنه هو الحق من ربه، ويعلم علم اليقين أن الفوز والنجاح في الدارين الأولى والآخرة لا يتحقق إلا باتباع هذا الدين الخالص. إخواني الأحباء، كل مسلم ولقد قال النبي عليه الصلاة والسلام: كل مولود يولد على فطرة الإسلام، والفطرة هي الإسلام، فالإسلام دين فطري، وفيه الفطرة بعينها، وفيه حل كل مشكلة تتعرض للإنسان. رئيس الجمعية: الإسلام ليس عبارة عن الصلاة والصيام والزكاة أو عبادات مثلها فقط، بل هو إرشاد وتوجيه، هداية ونصيحة، ودليل لكل حال وطريق كل ضال. إخواني الأحباء، لقد ظن بعض الجهلاء أن الإسلام ديانة فقط يتحدث عن العبادات والتقاليد فقط، ولكن الحقيقة عكس ذلك. الإسلام نظام ومنهج، ولقد قدم لأبنائه في جميع معاملاتهم إرشادات وتوجيهات. رئيس الجمعية وإخواني الأحباء، إن الإسلام دين. إخواني الأحباء، إن الإسلام الدواء، إن الإسلام الشافي، هو الإسلام الشافي والعلاج الكافي. أقول ما تسمعون، أقول لهذا أستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين، والسلام عليكم ورحمة الله.